جبت لكم خبرين فنيين، بس قبل ما نبلش اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس. خبرنا الأول اليوم عن الفنان العراقي حمزة المحمداوي اللي نزل قبل 3 أسابيع أغنية اسمها أول مرة. الفيديو كليب كلش حلو، رجع للأجواء التسعينات، كان من أزياء وديكورات. الأغنية نزلت على اليوتيوب وحققت 18 مليون مشاهدة وصارت ترند على مواقع التواصل خلال مدة 3 أسابيع اللي فاتوا لحد هذه اللحظة. الأغنية كلش حلوة، أنصحكم تسمعوها. أما الخبر الثاني فهو أغنية جديدة للنجم العراقي أمير الحب هيثم يوسف اللي نزل أغنية اسمها حنيت بالتعاون مع المخرج العراقي الشاب المبدع سامر حكمت. الأغنية كلش حلوة، هم تاخذ الأجواء التسعينات. الفيديو كليب راح تشوفون بها أشياء ما موجودة بالوقت الحالي. فالأغنية صارت ترند على اليوتيوب، أتمنى أنكم تروحون تشوفوها، ومتابعة ممتعة للجميع. وإذا عندكم أسئلة أو استفسارات عن أي مجال بالمجالات التقنية، الفنية، الرياضية، أي شيء تحبون نسوي عليها فيديوهات، اكتبونا بالتعليقات وإحنا راح نجاوب عليكم، أما بالتعليقات أو من خلال فيديوهات على اليوتيوب.